أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافي مزيد كرمك. أحمدك بجميع محامدك ما علمت منها وما لم أعلم، وعلى جميع نعمك ما علمت منها وما لم أعلم، وعلى كل حال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله الملك الجبار. لا إله إلا الله الواحد القهار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله الكريم الستار. لا إله إلا الله الكبير المتعال. لا إله إلا الله خالق الليل والنهار. لا إله إلا الله المعبود بكل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله المعرف بكل إحسان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله إيمانا بالله. لا إله إلا الله أمانا من الله. لا إله إلا الله أمانة من عند الله. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. لا إله إلا الله حقا. لا إله إلا الله إيمانا وصدقا. لا إله إلا الله تعبدا ورقا. لا إله إلا الله تلطفا ورفقا. لا إله إلا الله قبل كل شيء. لا إله إلا الله بعد كل شيء. لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى ويموت كل شيء. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله
إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله أكرم الأكرمين. لا إله إلا الله أرحم الراحمين. لا إله إلا الله حبيب التوابين. لا إله إلا الله راحم المساكين. لا إله إلا الله هادي المضلين. لا إله إلا الله دليل الحائرين. لا إله إلا الله دليل المتحجرين. لا إله إلا الله أمان الخائفين. لا إله إلا الله غياث المستغيثين. لا إله إلا الله خير الناصرين. لا إله إلا الله خير الحافظين. لا إله إلا الله خير الوارثين. لا إله إلا الله خير الحاكمين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله خير الفاتحين. لا إله إلا الله خير الغافرين. لا إله إلا الله خير الراحمين. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزموا الأحزاب وحده ولا شيء بعده. لا إله إلا الله أهل النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله عدد خلقه وزنة عرشه ورداء نفسه ومداد كلماته. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله صاحب الوحدانية الفردانية القديمية الأزلية الأبدية ليس له ضد ولا ند ولا شبه ولا شريك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وإليه المسير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافي مزيد كرمك. أحمدك بجميع محامدك ما علمت منها وما لم أعلم وعلى جميع نعمك ما علمت منها وما لم أعلم وعلى كل حال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم سبحان الله الحمد لله الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله الملك الجبار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الكريم الستار لا إله إلا الله الكبير المتعال لا إله إلا الله خالق الليل والنهار لا إله إلا الله المعبود بكل مكان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعرف بكل إحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن لا إله إلا الله إيمانا بالله لا إله إلا الله أمانا من الله لا إله إلا الله أمانة من عند الله لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه لا إله إلا الله حقا لا إله إلا الله إيمانا وصدقا لا إله إلا الله تعبدا ورقا لا إله إلا الله تلطفا ورفقا لا إله إلا الله قبل كل شيء لا إله إلا الله بعد كل شيء لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى ويموت كل شيء لا إله إلا الله لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق اليقين لا إله إلا الله العلي العظيم لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم لا إله إلا الله أكرم الأكرمين لا إله إلا الله أرحم الراحمين لا إله إلا الله حبيب التوابين لا إله إلا الله راحم المساكين لا إله إلا الله هادي المضلين لا إله إلا الله دليل الحائرين لا إله إلا الله دليل المتحجرين لا إله إلا الله أمان الخائفين لا إله إلا الله غياث المستغيثين لا إله إلا الله خير الناصرين لا إله إلا الله خير الحافظين لا
إله إلا الله خير الوارثين لا إله إلا الله خير الحاكمين لا إله إلا الله خير الرازقين لا إله إلا الله خير الفاتحين لا إله إلا الله خير الغافرين لا إله إلا الله خير الراحمين لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزموا الأحزاب وحده ولا شيء بعده لا إله إلا الله أهل النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله عدد خلقه وزنة عرشه ورداء نفسه ومداد كلماته لا إله إلا الله لا إله إلا الله صاحب الوحدانية الفردانية القديمية الأزلية الأبدية ليس له ضد ولا ند ولا شبه ولا شريك لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وإليه المسير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم ليس كمثله شيء وهو السميع البصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير صدق الله العظيم.